Ammar TV. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman.
النجم والشجر يسجدان تنفذوا من أقطار السماوات والأرض رفعها استطعتم الميزان أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيها فاكهة ويرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان وخلق الجن فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء فيومئذ لا يسأل عن ربكما تكذبان إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان فيؤخذ بالنواصي والأبرزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان هذه جهنم فبأي آلاء يكذب بها المجرم ربكما تكذبان هذه جهنم هذه جهنم شأنة في البحر كالأعلام المجرمون فبأي يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء من عليها فائر ربكما تكذبان كل من عليها كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال